السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أتمنى يا رب أكون بفيدكم بالفيديوهات اللي بقدمها لحضراتكم، وأتمنى إن حضراتكم ما تنسوناش من الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس عشان يوصلكم كل ما هو جديد، واللايك والشير عشان نقدر نرفع مستوى القناة. النهاردة هقدم لكم الفيديو رقم 6 أو رسم أو تصميم رقم 6 لقطعة الأرض اللي مساحتها 110 متر مربع. قطعة الأرض عشان إذا حد ما شافش الفيديوهات السابقة، هي عبارة عن واجهة 10 متر في عمق 11 متر. يحدها جيران من الثلاث جهات: الجهة الشرقية والشمالية والغربية، ومن الجهة الجنوبية يحدها شارع بطول 10 متر. النهاردة عملنا قطعة الأرض، عملنا فيها شقتين، كل شقة غرفتين وحمام ومطبخ وصالة. عملنا السلم 3 متر ونص في 2 متر و80. يعني السلم هيكون تقريبا هيتعمل تقريبا بالشكل دوت. هيبقى 3 بسطات، 1 2 3 3 بسطات او 3 قلبات، عشان نقدر يعني نمشي مع قصر السلم او صور السلم. هو بيكون مربع، فعشان كده بنحاول ان احنا نعمله بالشكل ده. عملنا شقتين زي ما حضراتكم، شقة على اليمين زي ما حضراتكم شايفين، شقة على اليمين وشقة على اليسار. الشقة اللي على اليمين هنخش هنلاقي صالة 3 متر 25 في 2 متر و80. طبعا تشيل قطعة واحدة أو يعني قطعة واحدة كبيرة وبس، ما تشيلش أكتر من كده. بعد كده في عندي طرقة 120 سنتي، هنلاقي على ايدنا الشمال مطبخ 140، مطبخ 83 في 100 في 140. المطبخ هيبقى 3 متر و80 في 140 سنتي زي ما حضراتكم شايفين. عندنا بعد كده الحمام 120 في 3 متر. وبعدين غرفتين نوم: غرفة نوم الأولى 3 متر في 2 متر و80، وغرفة نوم التانية 5 متر في 2 متر و80. كلهم بيخدمهم مسقط واحد. المسقط 160 في 4 متر. المسقط ده بيخدم 1 2 3 4 قطع في الشقة دي، و4 قطع في الشقة التانية، بيخدم 8 قطع. نفس الحكاية في الرسمة في القطعة التانية. في الشقة التانية هنلاقي الصالة أول ما نخش السلم 3 متر 25 في 2 متر و80، وبعدين مطبخ 140 في 3 متر و80، وبعدين حمام 3 متر في 120، وبعدين غرفة نوم 2 متر و80 في 3 متر، وبعدين غرفة نوم تانية 5 متر في 2 متر و80. أتمنى الرسمة تكون نالت إعجاب حضراتكم، وأتمنى أن حضراتكم ما تنسوناش من اللايك والشير وتفعيل الجرس عشان يوصلكم كل ما هو جديد. وإلى اللقاء إن شاء الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.